ملي كتدخل لوطيل، اول وجه كتلقاه هو وجه موظف الاستقبال، وراه كاين مدير الاستقبال، chef de réception، هو اللي كيسير الواجهة الامامية للفندق، كينظم الخدمه، كيتابع الحجز، الدخول والخروج، وكيجاوب على الاستفسارات ديال الزبناء. كل تجربه زبون كتبدا من عنده، ونجاحها كيبقى على العاتق ديالو. خاصو يكون منظم وسريع وعنده حس الضيافة عالي، وإلا وقع شي مشكل هو أول واحد كيتدخل وكيحل الأمور باحترافية وبصدر رحب. مدير الاستقبال ماشي غير منصب، هو فنان في التعامل وقائد الفريق، كيخدم في الخط الأمامي. واش تقدر تكون انت هاد الشخص؟ كمل السلسلة واكتشف باقي المهن.